عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه هي الحلقة رقم 576، ونحن في موضوع التواتر، تواتر الصلاة. احنا كنا قبل كده بنتكلم عن تواتر الصلاة بين العرب، لا عايزين بقى نتكلم عن تواتر الصلاة في غير العرب، يعني المصريين والفرس والأمازيغ والأنباط إلى آخره، يعني أبناء الأمم المفتوحة الذين دخلوا في الإسلام. هنا حاجة مهمة قوي، إن أجدادنا تعلموا الصلاة من والي الصلاة، وده عنوان الحلقة: أجدادنا تعلموا الصلاة من والي الصلاة. العادة بقى إن الذي كان يفتح بلدا كان هو الذي يكون واليا عليه، ويسمى باسم والي الصلاة، لأن هم طبعا على حسب قال لك إن أبو بكر كان هو اللي بيصلي بالناس لما النبي كان عيان، فإذا هو الذي تولى الخلافة. إذا بقى الصلاة الذي يكون إماما للصلاة يكون هو الحاكم، فالخليفة هو الإمام الأكبر، ومن بعد كده الوالي اللي بيعلمه اللي بيعينه الخليفة يكون هو الوالي الأكثر نفوذا، اللي هو قائد الجيش، واللي هو والي الصلاة، ده الحاكم. وبعدين بعد كده في والي الخراج، اللي هو طبعا هم المال هو معبودهم الأكبر، فكان في والي مخصوص بالخراج اللي هو بيتعامل مباشرة مع الخليفة، وكان في قاضي إلى آخره. لكن أهم شيء أن الوالي الحاكم كان اسمه والي الصلاة. بالتالي كان الذي يدخل في الإسلام يتعلم الصلاة من والي الصلاة. طبعا الوالي الصلاة أول شيء بيعمله أن هو بيبني مسجد، وبالتالي بيصلي فيه هو والعرب بتوعه، وبعدين الذي يدخل في الإسلام يدخل هذا المسجد ويتعلم الصلاة في هذا المسجد من خلال والي الصلاة. فأجدادنا تعلموا الصلاة من والي الصلاة. تقول الرواية أن عمر بن الخطاب كتب إلى سعد بن أبي وقاص وهو على الكوفة أنه هو يعني يقيم مسجد وأنه يكون والي الصلاة، وكتب برضه إلى عمرو بن العاص وعلى ذلك، وكتب إلى أمراء الأجناد بالشام أن يتخذوا في كل مدينة مسجدا. وبعدين طبعا معروف أن عمرو بن العاص هو الذي أقام مسجد، أول مسجد في مصر هو جامع الفسطاط سنة 12 هجرية، ويعني ده كان قبل ما يولد البخاري اللي بيقول لك ان الناس تعلموا الصلاه من السنه. لا، ده الناس تعلموا الصلاه خاصه اجدادنا، يعني من اول ما اقيم مسجد في مصر اللي هو مسجد الفسطاط او المسجد العتيق سنه 12 هجريه، يعني قبل الاستاذ البخاري ب 200 سنه. الناس المؤرخين هم مؤرخوا الحياه الدستوريه والسياسيه زي الماوردي في الأحكام السلطانية وابن خلدون في المقدمة، قالوا إن إقامة الصلاة كانت أهم شعائر الخليفة، والخليفة كان بيعين واحد اللي هو نمرة واحد في الولاة اللي هو والي الصلاة، وبعدين بعد كده كما قلنا بيكون موجود جنبه والي الجزية أو القائم بأعمال الجزية، وأحيانا كثيرة كان يكون والي الصلاة هو والي الجزية، زي ما حدث مع عمرو بن العاص. في الوقت ده لم يكن هناك أي شيء سوى القرآن الكريم، يعني في الوقت ده ما كانش فيه كتب أحاديث إلى آخره، لأن كتب الأحاديث بدأت بالموطأ، وذلك في أوائل العصر العباسي. إذن كيفية الصلاة ومواقيتها كلها تعلمها أجدادنا من خلال والي الصلاة، وليس من خلال الأستاذ البخاري وغيره أو الموطأ مالك وغيره، اللي ما حدش كان من العرب كان لسه الحاجات دي ما تعملتش، وحتى من دخل في الإسلام دخلوا قبل أن يوجد الموطأ مالك ويوجد البخاري وغيره. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم العصر القرآنية وفي قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.